واخيرا الترجي الرياضي التونسي ترشح دومي فينال. ملا ماتش، ملا عصب، ملا ستريس بتاع بينالتيات. الحمد لله الترجي ترشح دومي فينال على حساب شباب بلوزداد. ريمونتادا تاريخيه بعد ما كان الترجي خاسر 2-0 في الالي، يرجع 2-0 في الروتور. ماتش صعيب صعيب صعيب، قد ما نقول صعيب. باقي شويه على المدرب معين شعباني، على الملاعبيه، على الجمهور، على الاقل الترجي يحفظ كرامه الكره التونسيه من جديد، يترشح دومي فينال. راهو اليوم كان الترجي ما ترشحش، العواقب نتاعو باش تكون كبيره وكبيره وكبيره برشا على المدرب، على اللاعبين، على كل شيء. دونك الترجي معناها تمنيناه يترشح في المباراه هذه، يرجع من بعيد. كنا عاطين امل كبير بما انه الترجي معناها مش اول مره يتحط في وضعيات صعيبه كيما هكا. والمثال نتاع ماتش الاهلي وقت اللي رجع فيه في الريمونتادا اللي نعرفوها الناس الكل. دونك مبروك للترجي، مبروك للملاعبيه. اليوم برشا كلام باهي، برشا كلام باهي عكس الفيديوهات اللي فاتوا. خاطر الفيديوهات اللي فاتوا قاعدين ننقدوا، نحبوا الترجي يتطور. ديما كان نقولوا حاجه مش باهيه، راهو في صالح الترجي، في صالح الجوار الفلاني، في صالح المدرب اللي هذا ما يمنعش انه تفلسف برشا في الماتشات الاخرى. اليوم صراحه باش نحكيو برشا حاجات باش نحلوا الماتش هذايا. بالطبيعه نقولوا حظ اوفر الشباب بالوزداد اللي معناها صراحه مقدم الي كبير برشا، استحق الانتصار معناها 2-0. اليوم كانت ترشح، كانت له يمكن تكون اول مره في تاريخه، هذيك هي احكام الكره. الترجي ما يساومش خاصه في بلاده. الكبرياء نتاع الفرق الكبرى كيما الترجي راهو يطلع في اي لحظه. مبروك مبروك مره اخرى. صراحه ترشح ياسر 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 يفرح معناها من بعيد. الترجي رجع. دونك باش نحلوا الماتش هذا بالطبيعه ما تنساش تعمل جيم، تدعمنا، خلي الفيديو يوصل اكثر. كانك جديد في القناه اعمل ابوني وبارتاج الفيديو، علاش ليه قد محبتك للترجي وقد فرحتك للترشح هذا. باش نبدا بمعين الشعباني، باش نبدا بالملاعبيه. نبداو خلينا بمعين الشعباني اللي شفناه في اول المباراه ولا في الماتش هذايا كيفاش عملت 3 شونجمون بارابور الماتش اللي فات. 3 شونجمون هما شكون؟ بن حميده بلاصه الشتي وتنحكيو عليه الشتي بالطبيعه. بن غيث يخرج بلاصته غيلان الشعلالي اليوم اللي ضيع البينالتي وشفناه كيفاش معناها تحسر على التضييع هذه. كيف في الاتاك بلاصه الخنيسي اللي كان تيتولير الماتش اللي فات شفنا عبد الباسط. دونك لنا معين شعباني شاف الحاجات اللي ما مشاتش الماتش اللي فات وبدل. دونك التفكير نتاعو نوعا ما نجم تقول صحيح، مشى في الحاجه اللي لازم تخلي الترجي تلعب كره خير. انيماسيون اوفنسيف تتبدل. مرة فاتت اريير جوش شتي معناها لمنا عليه برشا، عمل برشا هفوات يمكن من اخر ماتشات اللي كورهم في الترجي. اليوم دخل بن حميده ولمنا كيفاش يلعب في الكرات العاليه، وقلنا علاش لا ما يدخلش يا توجي يا عبد الباسط بما انه يلعب في الكرات العاليه بلاصه الخنيسي. صراحه اليوم معناها خلي من الميتون الثاني قبل ما نحكيو على الميتون الثاني اللي شفنا فيه الترجي نتاع العاده، الترجي نتاع الماتشات الكبار، الترجي اللي عندنا مده ما شفناهاش. صراحه الشوط الثاني مثالي اللي ديما نحكي في فيديوهاتي اللي الترجي يلزمها تحط الفريق الاخر في المناطق نتاعو وتهبط عليه بلغه البوكسور. تفشخوا بالطبيعه كرويين. الشوط الاول نوعا ما فقدت الامل كي شفت ستيل دو جو، شفت تطويل الكره، شفت اللعب العشوائي، ما فماش فكر كبير مع الشباب بالوزداد. واقف وقفه صحيحه ما خلى حتى ثغره. براتيكمون الديسيبلين تكتيك اللي فيها به ماتش لالي كمل به شباب بالوزداد. شوط اول مثالي من شباب بالوزداد، ما خلاش الترجي تلعب لعبها لزه باش تلعب كرات طويله. شفنا البريسينغ خاصه في الوسط، الكور خاصه الكلي لي باس كلي اللي يفسخ لك ليني، حتى ليني الميليو ما وصلناش ليني لاتاك ما شفناهمش في الترجي في الشوط الاول. هذاك علاش اللي لز البدري يرجع للميليو وساعات قبل السونتر باش ياخذ كره. شفنا الهوني كيف يرجع، والهوني قعد مده في الشوط الاول ما مسش كوره، وهذه حاجه معناها ما تساعدش حتى طرف لاعب بالتكنيك نتاعو ما يمسش كوره. دونك ما فماش حلول. كيف عبد الباسط كيف وصل رجع معناها الوسط تيران باش ياخذ كوره. دونك كان الملاعبيه نتاع الاتاك ترجع باش تاخذ كوره، شكون الملاعبيه نتاع الميليو شكون باش يوصلوها، كيفاش البونتو باش يجي، كيفاش اللعبه باش تتخدم. دونك مصاعب كبيره برشا قاهم الترجي الرياضي التونسي. واليوم خاصه برجولي عبد الباسط ملاعبي مش قاعد يعاون حتى طرف، ملاعب يعمل كل شيء كان انه يسجل. 3 اليوم يمكن فرص معناها كان نجم يجي منهم بونتو
منه هو. الفرصه الاولى بريمير ميتون معناها في الدقائق الاولى شفنا كيفاش عبد الباسط ياخذ كوره البدري يطلب له معناها في العمق، كان يعطيها له في باس معناها سريعه في وقتها، البدري يلقى روحه تاتا تات ونجم ماركي بونتو. شفناه عبد الباسط خير انه يشوط، بون شوطه كانت كادري باهيه نحاها الجارديان بصعوبه، لكن في الاخر كان ثم معناها شواء خير من هكاك. جاتو سونتراج مش شتي معناها في الهواء براتيكمون في راسه، لكنه معناها ما فهمتش كيفاش ما ضربهاش براسه. والفرصه الثالثه وقت اللي جات في راسه معناها كي شاطها جابها في البار، معناها راهو في البار كوره ماهيش كادري تسمى تقش عليها البرة، ومن بعد استر ربي معناها بالغيث لقت الدوزيام بال وشفناه البونتو برشا معناها دم بارد، برشا تكنيك، برشا كاليتي من اللاعب هذا. دونك هذا بالنسبه لعبد الباسط والشوط الاول اللي معناها حتى مع رونفيرسمون دو جو واللعبه تبدا تلعب على اليسار وبعد تقلب على اليمين بس يصير الديكالاج ما شفناش براتيكمون. في الشوط الثاني حاجه اخرى برجوليه ترجي شفنا كل شيء بالطبيعه، صارت التغييرات يلزم فما تغييرات، يخرج كوليبالي بيفو سنتينيل والا براتيكمون ترجي تلعب معناها ب 4 2 3 1 وتتغير في اوقات معينه تولي 4 3 3. دونك يخرج كوليبالي يدخل بن غيث اليوم اللي هو التغيير المفتاح اليوم في المباراه هذه، التغيير كلي اللي معناها بدل وجه الترجي. بالطبيعه الهوني يقلب على اليمين، البدري على اليسار، وشفنا قوة اليوم بن غيث وبالتكنيك نتاعو كيفاش يطلب ما بين الخطوط، خط الدفاع وخط الميليو نتاع فريق شباب بلويزداد اللي كان متكتل مع قرب البدري. برشا كور خذاهم بن غيث في المناطق هذيك في الانترلينيا، هذاك علاش اللي خلى برشا ديكالاج وبرشا حلول. براتيكمون حتى كوره في الشوط الاول مشات ما بين الخطوط، في الشوط الثاني مع دخول بن غيث كان في فورمه صراحه عكس بالطبيعه اللي ما قدمش يمكن مباراه كبيره. كيف دخول الشتي صراحه معناها مردوده في المباراه هذه 180 درجه، يمكن لي سونتراج وكادري معناها سونتراج باهيين اللي سنترهم في المباراه هذه اكثر من اللي سونتراج اللي سنترهم مباراه الذهاب، وحتى اكثر من اللي سونتراج اللي سنترهم بن حميده. كان فما سونتراجات في الماتش هذا يمكن 4 ولا 5 سونتراجات، 3 منهم افيكاس على الاخر، زوز ولا 3 فريوس معناها 100%. جوست المهاجم لازم معناها يهز راسه طف يماركاها. سونتراج من اعلى طراز عكس الجهه اليمين وين نقاز ما شفناش معناها سونتراجات. دونك خدمه كبيره برشا من الجهه هذيك مع بن غيث، مع شفنا البدري تحرك اكثر، وشفنا ثلاثي على الجهه هذيك مزيان على الاخر مع بن رمضان ياسر قاعد يعاون بالاكسبلوزيفيتي نتاعو بالتحكم بالكره بالطلبان بين الخطوط كيف في لي زانترفال. دونك يتسمى كوتشينغ اليوم من معين الشعباني. معين الشعباني حاجه اللي تعجبني فيه في المباراه هذه حب يصلح، عمل التشكيله نتاع الروتور على حسب تشكيله الذهاب وصلح الغلط، عملت الكوتشينغ في بلاصتو. بون بعد يضرب يظل خليل شمام يدخل نقاز يولي الدربالي اريير دروا، وشفنا الترجي تضغط، الترجي تلقى في الحلول، الترجي تدور في كرة اكثر، فما يمكن اكثر قرب للجارديان تاع شباب بلويزداد، وشفنا الخطوره صراحه وجاوا الفرص وكانوا ينجموا صراحه يتمركاو في وقت حتى ابكر من هكاكا. صحيح الترجي راهو كانت تنجم تقبل بونت وتكلفلها غالي، زوز بونتوات يظل واحد في الشوط الاول معناها في معناش كيفاش صرحه من الجوارات، كيفاش جوار لي دروا كيفاش يفنت يعطي كوره اون روتري وجوار يشوطها يجيبها الفوق معناها وحده يلقى روحه مره اخرى فوت دو ماركاج. وكيف في اخر يظل الميتون كانت نجم تكون بونت ويتكلف غالي للترجي. كوتشينغ مره اخرى المعين الشعباني عجبتني فيه الفاز هذه ومشيت معاه صراحه، يدخل فاروق بن مصطفى يعرفوا ملاعبي يشم لي بينالتي يعرف كيفاش نحيوهم. معناها فاروق بن مصطفى يرجع من بعيد وشفناه الفرحه نتاعو والتعبير نتاعو، حط كرسي فوق راسه ما فهمتش يقصد بها، يقصد اسكو مانيش بناك راهو ما فهمتش بالضبط ايش يقصد بها. تنجموا تترجموا لي كان فهمتوها اللقطه على غالب مخي في اللحظه هذه ما عرفش كيفاش يفسرها اللقطه. يعطيه الصحه فاروق بن مصطفى. غلط برشا فاروق بن مصطفى في الماتشات الاخرى، وصل سيب كور معناها غلطات فاتحه، خرج في اوقات غلطه في الهواء حتى مع ليكيب ناسيونال الغلطات نتاعو شفناهم وعمل برشا غلطات عادي جدا. دونك انه يشد البنك وبن شريفيه ياخذ بلاصتو، لكن شفنا فاروق بن مصطفى اليوم كان حاسم ونحى 2 بينالتي. برافو برافو برافو، مش معناها راهو فاروق بن مصطفى يرجع هو الجول تيتولار، على الاقل اخويا الجول نتاع بينالتيات غول يهني عندك اتو باهي. برافو اللي هو راهو جوار كي يعمل حاجه باهيه نشكروه، كي يعمل حاجه غلطه عادي جدا انه
ينقذوه بون بعد دخل توقي. دونك شفنا الترجي صراحه مثاليه في الشوط الثاني، رجعت الترجي اللي معناها تلعب في لعبها معناها تخلي الفريق الاخر في المناطق نتاعو تعذبوا بلغه الكره. وبالنسبه لي زوز حاجات صراحه ضروا الترجي في البريود هذيا في الشهرين الاخرانيين، هي الفلسفه الزايده نتاع معين الشعباني، والحاجه الثانيه هو انه الترجي هزت البطوله على بكري، هذاك اللي خلاها معين الشعباني يبدل في الافكتيف. فما ملاعبيه ولات معناها ماهيش كومبيتيتيف على الاخر، فما موتيفاسيون يمكن طاحت. ورقم معناها 6 مباريات قبل المباراة هذه الترجي ما ينتصرش فيهم ما بين بطولة وتشامبيونز ليج، و3 هزايم ورا بعضهم. نعرفوا فريق كبير ما يخسرش 2 هزايم، الترجي وصل لخسر 3 هزايم بالطبيعة بحكم التبديل، وهذا ما نفعش الترجي حتى طرف. مبروك مرة أخرى على الترجي، راهو ميزان برشا كلام نجم نقعد نحكي الغدوة على الترجي والربح هذا، ريمونتادا تاريخية حاجة باهية على الآخر، موتيفاسيون كبيرة. بالرمضان حاجة ولا أروع، بالرمضان لاعب كبير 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 برشا، يلزمو صراحة يحترف في البرة، عنده مستقبل كبير وبروغريسيون كبيرة ياسر، وملا جوور وملا تكنيك وملا شمان نتاع بونتوات وملا بونتو على طريقة المساكني يا بابا يا بابا. دونك هذا هو فيديو نتاع اليوم، ما تنساوش كما قلت لكم الجيم لابوني بارتاج علاش ليه. نشوفكم فيديوهات جاية في انتصارات جديدة، نقول لكم بسلام.